السلام عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى انكم تكونوا مزيانين، بخير وعلى خير، صحتكم لاباس. اليوم فيديو جديد في القناه. اليوم ما خداماش في الصباح وفايقه بشوية عليا، ودابا غادي نمشي ندخل الكوزينة باش ندير الغدا. الدار واخا كلشي مجموعة ما مجموعة، بطبيعة الحال مع الدراري ما كتبقى حتى حاجة مجموعه، ولكن غادي غير زعما نجمع داكشي اللي بقى ونشطبها بالحق حتى ندير الغدا باش يبقى لي الوقت. المهم شوف نوريكم بعدا واحد الحرقة ديال حداك عاوتاني، شفتوا مشكلة صافي ما رديتش البال نهائيا حتى لقيت راسي قصت هكا المقله، درت هكا وقصت المقله بالجن، ما رديتش البال نهائيا. غنوريكم واحد جوج حماق انا عندي. مشكلتهم هو انه عيسى ديما كيبغي الحوايج ديال سبايدر مان، ما كيبغيش يتفارق ليا معاهم. يعني اللبسه صغار عليه وهكاك ومازال كيلبسها. وداك الصغيور فيما كتبان ليه شي حاجة ديال ميكي كيقول لك باكا ميكي، سميتها باكا. اي حاجة ديال ميكي كيقول لي هذا باكا، وكيمشي كيجبد هو حوايجو ما فيهمش شي حاجة ديال ميكي. دوك اللي كانوا عندو ديال ميكي صغاروا عليه، ولكن زعما حاليا ما عندوش شي حاجة ديال ميكي. يعني شنو اللي كيبقى ليه؟ الحل الوحيد كيمشي ما بين حوايج عيسى ويعزل اي حاجة ديال ميكي ويجيبها ليه، كيقول لي لبسي عليا. ودابا لبس عليه التيشيرت ديال عيسى، دابا نوري لكم. المهم واحد كيلبس حوايج صغار عليه، واحد كيلبس حوايج كبار عليه، فهمت؟ بعدا بغيت نقول لكم واحد الحاجة، هو انه كنصور غير بالتليفون، يعني غتبان لكم la qualité شوية ماشي هي هذيك. كاميرتي هي كاينه، ولكن la carte mémoire الله اعلم فين لاحوا عليا الدراري، عييت ما نقلب عليها. كانت فاش درت المونتاج داك النهار حطيتها فوق table de nuit، وفاش جيت كنقلب ما لقيتهاش. يعني غيكون غالبا نوح هو اللي هزها. عيسى ما كيهزش لي حاجتي، ولكن نوح فيما كتبان لي شي حاجة كيخصو يهزها. حتى نقلب عليها، لا لقيتها مازال غنكمل لكم الفيديو بالكاميرا، ما لقيتهاش صبروا عليا بهذا التليفون هذا. عيسى حيد ديك اللبسه راه صغيرة عليك. بقى. حيد هذاك الشيء ديال سبايدر مان راه صغير عليك. لا. شو هذا الاخرى؟ شوفوا التيشيرت ديال عيسى. شنو هذا نوح؟ شنو هذا؟ بقى. بكا سميتو ميكي. ونسيا. قول ميكي. هذا نسيا. اكيد مع le chien. هذاك ديال من عيسى؟ وهذا صعب هذاك. ديال من هذاك؟ ديال من تيشيرت؟ ديال ميكي ماوس. شتي شنو هذا؟ شنو هذا؟ ماما. Non non، شنو هذاك؟ بقى. بكا قول ميكي. هذا ليدي. قول ميكي. ميكي. لا حتى صافي قرب حتى هو يحول راسو من ميكي ماوس لسبايدر مان. شنو هذاك؟ فين هو ميكي؟ فين هو ميكي؟ سبايدر مان هو سبايدر مان. Non non. ولا bleu هو. ولا noir. ولا bleu noir بصح. ناري هذا حماق على شي حاجة سميتها ميكي، وهذا حماق على شي حاجة سميتها سبايدر مان. يلا جلسوا لعبوا صافي. عيسى قابلو صافي، ما تخليش عاوتاني يدير les bêtises. عفا ولدي صافي عيسى. يلا شكرا. شنو بغيتي دير؟ تحيد هادوك؟ نحيدو هذا، يلا نحيدو هذا. نحط هنايا درت واحد الشرموله فيها الثومه ياك الربيع، ما بقاش عندي داكشي باش درت غير هاد شوية هذا. فيها الاعشاب المنسمه، وفيها تحميره، خرقوم، سكنجبير، بزار، الملحة. المهم ملحة شوية حيت درت الضامه ديال السمن، كتجي زوينة معاهم. المهم والثومه بطبيعة الحال. خلطتهم، غادي نخلطهم وغادي نشرمل بهم الخضرة. بالنسبة للخضره دابا نوريكم اين خضرة كلها غادي ندير باش غادي ندخلها للفران. هنايا درت هذا، هنايا عندي هنايا الحوت اللي غادي نطيب اولا نقلي صافي. المهم دابا غادي نوريكم الطريقة اللي غادي ندير لها هاد الشرموله. هادي كتجي زوينة بزاف بزاف. شنو اللي كيزينها اكثر هو ديك الضامه ديال السمن، ماشي كلها، انا غير شوية اللي درت فيها. الا بغيتو ديروا سميتو اي ضامه عندكم، مثلا كنور ديال البقري ديال اي حاجة ديروه، المهم شي حاجة اللي كتنسم. هانتوما دابا الخضيره، اي خضرة عندكم. Normalement كندير فيها حتى الدنجال، البروكولي، المهم اي خضرة كتبغيوها تقدروا ديروها. انا حاليا درت غير القرعة الخضراء، يعني ال courgette وخيزو وبطاطا هو اللي درت صافي. غادي دايرة ليهم داك papier هكذايا ديال الطهي من التحت، وغادي نعاود ندير واحد اخر من الفوق. نتوما شفتوا كندير درجه الحرارة 200. وكنشعل الفوق والتحت ونخليها يطيب شوية عليها. هانتوما شفتوا، يعني حتى نحسوا بها انها طابت وغادي نحيدو هذا، وديك الساعة نخليوها تحمر واحد شوية وصافي. هادشي اللي كاين. هنا كنت معوله باش انني نقليه، ولكن شفت حتى عييت، قلت اللهم ندخل كلشي الفران ونهني راسي. فغادي ندخلوهم الفران. واصلا الذرة ديالتي صافي قربات طيب. صيبت هنا واحد الشليضه نوريها لكم، فيها هذه كتعجبني، ما عرفتش حتى نتوما كتحمقكم ولا لا، ولكن كنحماق على هذه. فغير مطيشه والطون والبصله صافي. انا كنحماق عليها، كنصدق نخليها كلشي وكناكل غير هذه. شوفوا كاميرتي مسكينه محطوطة ولكن ما كاين والو. هانتوما الخضرة صافي راه عريت عليها باش هذا باش تحمر من الفوق، كتجي بنينه بزاف. هذه هي غديوتنا. شوفوا الخضرة كي كطلع ناشفه، انا كنخليها حتى كتحمر مزيان، كتعجبني تجي محمرة مقرمله هكا باش كناكلها. المهم ماشي مقرمله مقرمله، ولكن المهم كتجيني محمرة زوينة. هنايا الحوت ديالي اللي دخلته حتى هو الفران، ما درت ليه لا زيت لا حتى شي حاجة. وشلاضه. غادي نتغدى غير انا وعيسى حيت راجلي باقي معطل، باقي خدام، مازال ما دخلوا. هادي الجوج والدراري فيهم الجوع، خصهم ياكلوا ضروري، خصني نعطيهم ياكلوا ضروري، خصني نعطيهم ياكلوا. فغادي نتغدى غير انا وعيسى، ونوح غادي نعطيه حتى هو ياكل معنا شوية الى هدا الله عاوتاني. صافي هادشي اللي كاين. هو خليت ليه حقه حتى يجي عادي ياكلو. نعم الحبيبه، جيت تاكل الحبيب. قال لي نعم الحبيب. عرفتو الدنيا مغيمه، شوفوا راه شاعل الضوء، وبالليل وبالنهار الدنيا مغيمه، وفي نفس الوقت كاين الصهد. غير دابا شوية اللي باردة وصافي، اما كاين الصهد. يلا جلس عيسى بلاصتك، جلس باش نعطيك تاكل، عندك راه فيه شوية الشوك. صافي المهم غادي نتغدى. جيب لك الطاسه ديالك. بغيتي fourchette ولا بغيتي cuillère؟ ها عيسى، بغيتي fourchette ولا بغيتي cuillère؟ لا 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 لا. شنو؟ ما بغيتوش، بغيت غير ما بغيت ناكل. بغيتي تاكل غير ب la main، ولكن راه la salade خصك تاكلها بهذا، ما غاديش تاكلها ب la main. غادي ندير شوية هنا. لا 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 لا. si si. Oui oui. si. Oui. si si si. رز لا. غادي رز لا. غادي تاكلها انا روز، ما كاينش الروز. ما بغيتش رز. راه ما كاينش الروز، فين هو الروز؟ هذيك salade ماشي الروز. ما بغيتش السلطة. شوف خصك تاكل هادي، شوف خضيره زوينه، شتي الا كليتيها غتولي انت هو سبايدر مان. ولا انا ناكل ولا انا. خصك تاكل carotte، ياك عزيزه عليك carotte؟ ما والو. ياك عزيزه عليك carotte؟ ها؟ لا. si. لا. نجيب الطبسيل ديال نوح حتى هو. قول يلا هاد. صحة ماما. الله يعطيك الصحة ولدي، يلا كل. يعني انا كل آيات هذه كبيرة، شوف. ولكن كبيرة. قشرها مزيان صافي. صافي. اجي نحطك انت. هاي. بسم الله، درتي بسم الله. هاي. نشيلها. دوق عصر واش مزيان ولا خاصو السكر. هزو بجوج ديال les mains، غادي يزلق لك. مزيان. هاي لبس صندالتو وديت ليه التريكو ديالو، حيت كيف قلت لكم الدنيا مضبوه. تريكو، ما بغيت التريكو بس. لا لا، دابا شوف، دابا كاين الصهد، ولكن حتى نمشيو وديك الساعة نلبسو صافي. يلا. لا. يلا انت واش ساعدتكم نتايا؟ والو ما بغيتيش تمشي؟ يلا برا. نمشيو عند خالو ونلعبو فورتنايت. نمشيو عند خالو. وغنلعبو فورتنايت. وغتلعبوا فورتنايت. بسم الله، توكلنا على الله. دابا عرفتي راه والله العظيم الا كما توقعت، جو مغيم ولكن كاين الصهد. زعما الحمد لله انه كاين هاد الضبابه هادي، اما راه كان غادي يكون الموت ديال الصهد متاكده. ايوا المهم يلا حتى نوصل. دابا خرجت من هنا، دابا سايقه، خصني نحط التليفون. يلا نتلاقاو من بعد. دابا سالينا. كنت معوله انني نجلس غير العشية ومنى غادي تجلس مع سنا، ولكن اليوم منى دوزات ال permis ونجحات. قولوا لها مبروك. جلست كضحك. شوف زعما راه كيصور، الاخر كيجبد لي جواب. لا، دوزات الامتحان ديال السوقان ونجحات. كان دوزات الكود شحال هادي، حيت دابا داكشي ولا عندهم ب les rendez-vous، ماشي بحال قبل كنا كندوزو الكود والامتحان السوقان في نهار واحد. لا. فاليوم دوزات السوقان وكلشي ونجحات. قولوا لها مبروك. خصنا الزريده. وخصنا الزرده غنديروها ان شاء الله. وهي ماما، نوريكم ماما شنو كدير. ماما خدامه كطرز الجلابه ديالها ديال العيد حتى تصيبها، وديك الساعة غادي نوريكم الموديل، ولا عجبتكم بطبيعة الحال راه غادي نصيبوا لكم بحالها. ها هي الرشمه. كندير الغرزه ديال الشده. الغرزه ديال هذه سميتها غرزه الشده. الغرزه الشده. دابا حتى تسالي عاد ديك الساعة عاد غادي نوريها لكم، كتبان زوينه. ايوا صافي، وعيسى هو بدا كيتعلم حتى هو كيشد ليا العبار. حيد عيسى، ماشي هكاك ماشي هكاك. المهم بنات، اليوم النهار الثاني، ما كملتش لكم البارح. دابا لقيت غير سير غير سير. دابا لقيتنا خارجين باش نجيب شي تواب، خاصين شي كليانات تدفعوا عندي واحد la commande ديال الجلالب. وشوفوا اليوم شكون سايق بيا. انا شدات ال permis البارح وسايقه بيا اليوم. لا، ولكن زعما ما عندي مسألة، كتعرف تسوق. كتسوق. ضروري كيكون زعما داك شوية ديال الاخطاء، ولكن عادي جدا. زعما فيها زعما الصراحة دايره بحال حتى انا اول مرة نسوق راه ديت نيشان المارينا، والناس ديال اكادير عارفين انه كيكون مارينا كتكون عندنا عامرة في الصيف، خصوصا في شهر 8، وهكاك وسكت هذيك الساعة ما كانش عندي مشكل. وانا حتى دابا نفس الشيء، كتقضي غرض زعما بوحديتها، تبارك الله عليها، جات تطرقاتني بوحديتها. انا راه خلعتني ماما تبعها بالتليفون وانا بالتليفون، وكتعيط لها كتقول لي وصلت عندنا، كنقول لها مازال، وقال خلع انت وصلت، ولكن ما عندك يا كتفهمتي نعم سيدي. عرفتي والله العظيم القضيه. شوفوا الطريق عامرة بزاف. شوفوا حنا دابا جينا مع الدورة مع شفتوا الطريق عامرة بزاف بزاف، وغادي نمشيو لواحد ال rond-point اللي كبير بزاف، rond-point اللي كيفرق ما بين السوق والمسيره والعزيب. الناس ديال اكادير غادي يعرفوه. واش هاد الخلا شد الخلا الخلا تلقيني. فين شهرين. مالك مخلوع؟ هادي مالك مخلوع؟ مالك ما مرتاحش؟ هي هادي غير ولا صايقه. هادي هي ديالت اليوم. بلا كتسير، الله يخليكم، هيك هيك درتها باش تبان، باش حتى الا كيكلاكسوني عليا شي واحد كنبدا نكلاكسوني عليه حتى انا، ولي واه واش ما بانش لك ديك بلاكه 90. انا من النوع اللي ما كنكلاكسونيش بزاف، ماشي ما كنكلاكسونيش، قليل نادرا في كنكلاكسوني. انا لا. وهادي مع بدات كتكلاكسوني، ما كاينش. قالت لك كلاكسوني عليها شي واحد، كلاكسوني ليه حتى هي كتكلاكسوني بدون سبب. نكلاكسوني. انا الكلاكسون ما كنساش تي، لدرجة مثلا يجي شي واحد يخرج عليا في الطريق. يلا يا عمو. هاي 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 هاي، نعم سيدي، زعما يا ربي. قلت لكم عرفتي انا الكلاكسون نقدر مثلا يخرج عليا شي واحد ونقول لها هذيك ولا واش هادشي كدير ونخاصمو كلشي، ولكن ما كلاكسونيش. كتقول لها مولا لا سمعك سمعك والله لا سمعك، وهي لا هي كلاكسون ما كاينش. المهم يلا نخليكم، حيت صافي دابا قد ما كنقربوا لل rond-point قد ما كيدخل ليا الماء في الركاب كيف كيقول. الماء في الركاب قال لي الطبيب عيط. ناري يا منى، مالك مخلوع؟ مالك ما مرتاحش؟ المهم الله يتنديكم معايا كاع وقيله باش تشوفوها، واش نديكم في ال rond-point. بلاتي ندور لكم باش تشوفوا. هذا هو ال rond-point، الله يخليكم. وانا وهي منى، الله يخليكم. يا ربي كون كنحلم. بسم الله. منى منى ما تسقش الطوموبيل. بسم الله، توكلنا على الله. منى راه ماشي ما كاينش تمشي بشوية في ال rond-point. عرفتو كاين ال deuxième وكسيري. لا لا، تمشي بشويه. المهم البنات، الله يدينا على خير ويجيبنا على خير. امين. انا اللي غنصب في الرجل. لا، ايوا no no. انا قربنا لل rond-point. والله الا بصح شدني الخلعه، والله ما كنكذب عليكم، شدني الخلعه. الله يقلب لكم. كلشي داير plaque 90، كلشي شد معايا ال permis اليوم احلى البارح. اوف، ربي، سكتي سكتي. انا كم شوفوا شوفوا، عرقت، والله الا عرقت، شفتو؟ اوه يا ربي. منى بشويه، منى هلعه، منى لا، سكر سكر première. اش هاد الودين هذا؟ يلا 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 يلا، كسيري، هذا لصقت الطوموبيل. يلا سير دور، سكر signal صاحبتي، ما تدهشري، ما تخافي، سير سكر signal على اساس تكشم صغير عندك الموتور. بشوية يا منى. علاش كتكلاكسوني؟ شوية يا منى. troisième. على سلامتنا. لا منى، بركة فراني، ما كاينش troisième. أوه، والله الا عرقت، والله يا البنات الا دخلت واحد الله العظيم. عرفتي راه هي غادي واش نسوق معاها بعينيا ولا ناس التليفون ولا بغيت نسجل هاد اللحظة هادي، حيت راه اول مرة نسوق معاها، زعما نجلس معاها وهي كتسوق. المهم. مالك ما مرتاحش؟ مالك مخلوع؟ مالك ما مرتاحش؟ منى منى، غير اصاحبتي مابقاش لعبي في الطريق. بس راه كنشوف ويلي. يلا سير دور، سكر ال signal اصاحبتي، ال signal ال signal. انا ال signal بيني. شوية منى، راه تغلي التروطوار. ولا حسن. شنو داين؟ سربي سربي اصاحبتي، راه ماشي ال rond-point ديال باك، راه خصك تكسيرها في ال rond-point. واه كدير لهم العرقله في الطريق. نكسيري ب 120. لا لا، ما تكسيريش. 170. يلا نتلاقاو من بعد. صافي، وصلنا اخيرا. المهم البنات، الحمد لله على سلامتي، الحمد لله على سلامتنا. لا يعني هي ما عندهاش مشكل، ولكن الحمد لله على سلامتي انا. عرفتي راه بحال دايزه في اي الصراحة كمان ديما سرعة كتسوق، كيكونوا كيف قلت لكم بعض الاخطاء، كيكونوا بعض الاخطاء، ولكن اخطاء بسيطة بزاف. غير هو انا بعدا كتخليني، ما نكذبش عليكم، عادي جدا. ناري، راه كتقولي لي شوفي، سكتي سكتي. والواعره كاع جاي واحد وكذا، كتقولي واش شد ليمن، بقى كتشير عليها هكا شد ليمن، وبقيت كندير هكا كنقول لها العار العار يا ما سكتي العار. زعما ما عندك ما تسالى، ناري زعما. المهم، اول تجربه السوقان مع منى وما بقيتش غنعاود حتى تعلمت السوق. علاش؟ حتى تعلمي مزيان زعما صاحبتي، حتى تعلمي مزيان مزيان. نديكم مازال نهار الجمعة تما ان شاء الله. دابا تعرفوا ان شاء الله نهار الجمعة فين غادي نمشيو. ماشي هاد الجمعة هادي، الجمعة الجايه، يعني من مورا الذكرى ديال المولد النبوي. ولكن والله يا اختي لا سكتي. علاش؟ لا لا لا، impossible impossible. بغات تشد الطريق، راه شادين الطريق زعما ان شاء الله، ولكن قالت لكم بغات تشد الطريق زعما. المهم هذه كانت تجربه منى. ما عرفتش غادي نسالي ال vlog هنايا ولا حتى من بعد. كاينه هنايا جلابه ديال سيد العيد. بدلتو البلايص، بدلتهم هي بلايص ديال الجلابه. قلت لكم منى هذيك راه تبعت، حيديها ديك الشبيه وحيدي، والله العظيم وحيدي ال rose اللي فيها التنبات هنايا والدونتيل في اليدين، حيديهم بجوجهم والله. ثلاث الامارات، لا. دبي. لا، فرنسا، ما عرفتش الامارات ولا فرنسا، بلاتي حتى نعاود نشوف ال message. المهم قلت لكم غادي نشوف. قلت لكم جلابه ديال العيد ديالتي وجدات، ولكن ما نوريها لكم دابا حتى اللي بغا ان شاء الله. ماشي العيد، المهم ذكرى، ولكن ما كنت كاع معوله عليها الصراحه، ولكن قلت غادي نديرها ان شاء الله. الا عجبتكم بحالها نديرها لكم، ما كاين حتى شي مشكل. يلا خليكم معايا. هادشي البنات، هاد المهم اللي غسل واعرة واعره، ريحتها واعرة بزاف. خديتو من عند مصاهم، غنوريها لكم عندي هنايا. كنت خديت عندها هادي سميتها عذاري، ياك ما بقاتش عندهم هادي، يلاه غادي يعاودوا يجيبوها. ودابا هادي دابا اللي شاعلين حنايا، هادي سميتها خواطر. ناري كتحمق كتحمق كتحمق. شوفوا انا ما كنحملش ريحه البخور normalement، ولكن شنو نقول لكم، شوفوا هادي راه الجلابه ديال جده ديال العيد، حتى نوريها لكم كاملة حتى تصلح وتبان لكم. قلت لكم هذا انا ما كنحملش ريحه العود، ريحه البخور en général كيضروني في راسي، ولكن هادي عرفتي راه كتخلي ريحه فنه. وديما فاش كيدخل عندي شي واحد ضروري كيقول لينا شنو دايرين، شنو زعما اين ريحه البخور هادي، راه كتجي زوينة بزاف. صافي المهم حنا جالسين، يلا خرجوا شي ناس دابا. قلت لها تلقي، قلت لها تلقات لي باش تعطر هنايا واحد شويه، كتخلي ريحه فنه. عرفتي راه بحال تلقى شي ريحه هكذايا في الجو، يعني ماشي ديك الريحة اللي كتخنق ولا شي حاجه. المهم الناس اللي ما كيحملوش ريحه العود وريحه البخور راه غادي تحمقكم هادي.